ولكم حبايب، بس تعالوا تعالوا اشوفكم. بالضيم تنشد علي. جيت كنت متخيله اكو فخذ حيكون على التمن وهيك شكله فد شي عذاب، والتمن والشعريه والحركات. اليوم حمديه دقت صدر، قالت الغدا علي. رجعت، بس تعالوا خل اشوفكم شكل الفخذ، تعالوا. هسه هذا شنو؟ حشت لعنة الله، حتى ما يسوى واحد يشتهي. احنا نسوي في المطاعم. جابوا لنا فخذ، حمديه دقت صدر، قالت يمي، انا اللي اشوياكم شوية. شنو هذا؟ دخل خلني بالفرن ونشوف. نخني. واحد يسمع دخل خلني بالفرن ونشوف. خلني. نشوف النتيجة عندي. طيب، بالمناسبة هذا اصلا مشروع، بس حرام. هذا هذا المشروع. المشروع. ها، هذا. إيه. هذا عظم حمدية. خربتي شكله بدنا شيء. يلا يلا، بس قلت له شعرية. ايش قلت لروحك من جبتي هاي الشعرية؟ هاي شعرية. هاي بصيت شعرية وجتني. ناعمة. بس هاي شنو هاي؟